دقائق قليلة فارقتنا غزالة الجزائر، الله يرحمك برحمته يا حبيبتي يا ريم. ما فارقتني الابتسامة لأنه بعرف أنه الله أكرم وأرحم واختار لك الأحسن. أدعو لها بالرحمة وأدعو لها بالأشياء الطيبة والحلوة، لطالما هيك دعيتوا لها كتير. فأنا متأكدة أنه ربنا رح يعطيها هاك أشياء كتير حلوة وطيبة. أنا عندي هاك قلبي مهنيني إنه شيس هاك طيبة كويسة. الله يصبر ماما وبابا وخيي كمان، يعطيهم القوة. الحمد لله يا رب، الحمد لله على رحمتك يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله يرحمك برحمته يا ريم يا غزالة. I will miss you my cougar.